السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي، قناة تفسير الأحلام مع رحاب. برحب بكم جميعا. النهاردة هنتكلم في الفيديو بتاعنا عن تفسير رؤية العاصفة والمطر، وهنتكلم عن العاصفة الثلجية، وكمان هنتكلم عن العواصف الرعدية في المنام. بس قبل ما نبدأ في الفيديو بتاعنا، ياريت لو لسه ما اشتركتيش في قناتي تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتي. ما تنسيش كمان تدوسي لايك للفيديو لو عجبك او استفدتي منه، وتشاركيه مع اصحابك. نبدأ بسم الله في تفسير العواصف والامطار الشديدة في المنام. حلم العاصفة ونزول المطر بتدل على الخير والرزق والرحمة من الله سبحانه وتعالى. كمان رؤية العاصفة ونزول المطر في المنام بتدل على الصلح بين الأعداء أو المتخاصمين. أما رؤية العاصفة والمطر في الحلم للمديون أو المغموم بتدل على الفرج والسعة في الرزق. رؤية العاصفة ونزول المطر في بيت الرائي في المنام بتدل على نيل الربح من التجارة أو حمل الزوجة، والله أعلم. أما رؤية هطول المطر الغزير في المنام أثناء العاصفة وغرق الناس بتدل إلى كوارث التي تصيب الناس عامة، أو المكان أو المنطقة أو البلد اللي تشاف فيها عواصف وأمطار. أما هطول المطر الساخن أثناء العاصفة في الحلم بيدل على زوال الرفاهية وزوال الراحة عن صاحب الرؤية. وتشير رؤية شرب ماء مطر العاصفة في المنام إلى خسارة المال بقدر ما شرب من المال. كمان ممكن تدل رؤية المشي تحت العاصفة والمطر ينهمر على الرائي بتدل على سعي الرائي لأذى الناس. أما رؤية حدوث العاصفة وتبلل الرائي بالمطر في المنام بتدل على المشاكل والحزن اللي ممكن يحيط بالرائي. أما لو شاف الرائي إن هو بيشاهد العاصفة ويستمع لصوت المطر في الحلم، فده بيدل على إن هو بيبحث عن بعض أو إن هو بيشغل نفسه في أمور تبعده عن الله وعن الطاعة. أما رؤية الإعصار في المنام بتدل على إصرار الرائي وإرادته القوية إن كان بلا ضرر للرائي. كمان رؤية الإعصار في الحلم بتدل على ظلم شديد، لو هو أذى الناس بتدل على ظلم شديد يتعرض ليهم أهل المكان. أما رؤية دخول الإعصار المنزل في المنام بتدل على ذهاب البركة من المنزل. أما رؤية الإعصار يحمل الرائي وينقله في المنام بلا خوف، ده بيدل على أنه هيتولى الناس في أمر كبير، طبعا إن كان أهلا لذلك. أما رفعة الإعصار وذهب به وكان خائفا في الحلم، فده بيدل على أنه هو يجبر على عمل يكرهه. رؤية الإعصار في البحر بتدل على وقوع الرائي بين يدي أشخاص فاسدين وظالمين. أما رؤية دوامة الإعصار في المنام بتدل إلى التحولات الجذرية إلى الأسوأ في حياة الرائي. أما رؤية العاصفة الرعدية في المنام بتدل على خوف الرائي وقلقه. كمان ممكن تدل على تعرض الرائي للتهديد والإجبار. رؤية العاصفة الرعدية والبرق في المنام بتدل على غضب الأهل من الرائي، وعلى قدر قوة الرعد والبرق على قدر غضبهم. أما رؤية العاصفة الرعدية مع المطر بتدل على حياة الرخاء التي يعيشها الرائي بعد تعب ومشقة. أما سماع صوت العاصفة الرعدية في الحلم بتدل على حدوث خصومة وجدال بينه وبين أحد المقربين ليه. كمان ممكن ترمز سماع صوت العاصفة على نقصان في الدين، وده لأن صوت العاصفة أو البرق والرعد عادة بيكون غضب من الله سبحانه وتعالى. أما رؤية سماع العاصفة الرعدية أثناء نزول المطر بتدل على نيل الرائي الخير والبركة. تشير رؤية سماع صوت العاصفة الرعدية في المنام للعاصي بتكون تنبيه له من الله سبحانه وتعالى عن عودته عن المعصية والتوبة لله سبحانه وتعالى. رؤية الخوف من العاصفة الرعدية في المنام بتدل على النجاة من المخاطر اللي كانت محيطة به في اليقظة. رؤية الهروب من العاصفة الرعدية في الحلم بتدل على محاولة كسب الرائي رضا أهله عليه. أما رؤية المشي أثناء العاصفة الرعدية بتدل على السعي في طلب المال الحرام. أما تفسير العاصفة الثلجية في المنام، لو كانت العاصفة في فصل الصيف بتدل على الداء والعذاب اللي بيصيب الرائي. أما لو كانت العاصفة الثلجية في فصل الشتاء بتدل على النعمة التي يحصل عليها الرائي بعد شقائه وتعبه.
والشعور بالبرد أثناء العاصفة الثلجية في المنام بتدل على تعرض الرائي للضغوط في عمله أو بيته، ده طبعا إذا كانت في فصل. رؤية العاصفة الثلجية في المنام للفقير أو اللي بيمر بأزمة مادية بتدل على قلة صبره وعدم قدرته على التحمل. كمان ممكن ترمز العاصفة الثلجية في المنام للغني على عدم أداء فريضة الزكاة والامتناع عن مساعدة الفقراء. تشير رؤية العاصفة الثلجية في المنام للمريض على اشتداد مرضه، وربما تكون دنو أجله لو هو كان في حالة صعبة من المرض. أما رؤية التجمد من العاصفة الثلجية في الحلم بتدل على عدم قدرة الرائي على حل المشاكل اللي بيعاني منها. أما رؤية مرور العاصفة الثلجية في أرض مزروعة في المنام والتخريب فيها بتدل على غلاء الأسعار عموما أو القحط بين الناس. أما رؤية تكدس الثلج في المنام بعد العاصفة الثلجية بتدل إلى صلاح حال الرائي وتحسن في معيشته وفي أموره المادية. الهروب من العاصفة الثلجية في المنام بتدل على طلب الرائي المعونة المالية أو طلبه الدواء الشافي لمرضه، فإن استطاع الهروب ونجا من العاصفة الثلجية بتدل على أنه هينال المال لمن كان يطلب المال، وبتدل على الشفاء للمريض. أما رؤية العاصفة الرعدية في المنام للعزباء بتدل على ابتعادها عن عمل الطاعات. كمان رؤية العاصفة الثلجية في المنام للعزباء بتدل على تعطيل أعمالها. أما رؤية نزول المطر أثناء العاصفة في المنام للعزباء بتدل على ارتباطها وزواجها القريب. أما رؤية الإعصار في المنام للمتزوجة بتدل على لهو زوجها مع غيرها وابتعاده عنها. أما العاصفة الرعدية في المنام للمتزوجة بتدل على سوء تربية الأولاد مما قد يؤدي إلى مشاكل ومصائب في بيتها. كمان العاصفة الثلجية في المنام للمتزوجة بتدل على مرض زوجها أو أحد أولادها. كمان تشير العاصفة الترابية في المنام للمتزوجة على خسارة زوجها أو أولادها. أما تفسير العاصفة ونزول المطر للمتزوجة بتدل على حملها عن قريب بعد طول انتظار. أما تفسير رؤية الإعصار في المنام للحامل بتدل على مرض الجنين وربما تدل على خسارته ليها، فبتكون بمثابة رؤية تحذيرية ليها. أما العاصفة الرعدية للحامل بتدل على قيامها بأعمال متعبة وعدم مراعاتها لحملها، وبرضه بتكون رسالة تحذيرية ليها. أما رؤية العاصفة ونزول المطر للحامل بتدل على تيسير ولادتها وسلامة جنينها. أما رؤية الإعصار في المنام للمطلقة بتدل على حزن وقهر يحل بها. أما رؤية العاصفة الثلجية في المنام للمطلقة في غير وقتها بتدل على تعرضها للخداع من شخص ما، أو بتدل على وعود كاذبة لها. أما رؤية العاصفة ونزول المطر بتدل إلى تفريغ كربها وارتباطها برجل صالح. ده بالنسبة لتفسير رؤية العواصف الرعدية والثلجية ونزول المطر وكمان الإعصار في المنام. لو وصلت معايا في الفيديو لغاية كده يا ريت لو لسه مش اشتركتيش في قناتي تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتي. ما تنسيش كمان تدوسي لايك للفيديو لو عجبك او استفدتي منه وتشاركيه مع اصحابك، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.